Alors انا من المؤسسين ديال هاد المهرجان الشواطئ، وكما كنتو كتشوفوا الاشهار ديالي كان كيدوز عامين ولا 3 سنين وكيدوز في la télévision ديال اتصالات المغرب، وانا بديت معاهم 2006. كنتفاجئ هذا العام بالضبط ان كاين واحد الاقصاء كبير لي انا والاخوان بزاف، ما نهضرش غير على راسي، بزاف ديال الاخوان تقصاو نظرا قال لك بان تبدلت la boîte com، la boîte اللي شاده ال festival تحيدات القديمة وجات جديده. انا باش جيت لهنا بغيت نعرف غير شكون اللي كيقصينا، حيت هنا انا فاش عيطت يعطيوني les dates ديالي، عيطت للسيد اللي خدام في la radio اللي كيعيط لي les artistes اللي خدام مع داك ال boîte com، قال لي اخي سامي انا فنان كبير وكنعرف كذا، ولكن راه عطوني السمية ديالك، راه خص في ال siège يعطوك. هنا كيقول لك راه الاخرين اللي مكلفين، هذا كيقول لك بغينا نعرفوا شكون اللي مكلف. واصلا انا ما كنعرف انا لا boîte com لا والو، كنعرف اتصالات المغرب اللي بديت معاهم 2006. Alors هذه الضربة الاولى. الضربة الثانيه، انا عندي معاهم تقريبا هذه دابا عام وانا داير واحد الشكاية هنا، واحد الشكاية كبيرة في عند هذا اتصالات المغرب. دابا شنو داروا؟ دابا غير كتخرج لهم في ال système النمرة ديالي، نقول لك شي 1000 appels ولا النمرة ديال ال manager ما كيجاوبوش. علاش درت هذه الشكايه؟ العام اللي فات، ماشي العام اللي قبل منه، ثلاثة ديال les dates تعطاو لي، كيعطيو هما اتصالات المغرب كيعطيو لي la date ال boîte com، كيعيطوا لي كنرسي. كتعرف حنا ملي كترسي تكون عندك سهره راه كتمشي كتكري الديور حيت عندك équipe الدراري، حيت هما ما كيعطيوني hôtel ni transport ni معروف هذه القضيه. ها هما ما كيعطيو حتى حاجه، هما كيعيطوا لك كتجي كيخلصك داك الكاش ديالهم اللي معروف المتواضع. Alors حنا كنا صابرين معاهم 2006، بقى فيا الحال. هاد الشكاية اللي درنا عليها، علاش درنا هاد الشكايه؟ ثلاثة الخطرات ما كيتعطاو لي les dates، وراه عندي ب les preuves، ب les traces. شكاية عطيتها للديوان ديال ال président ملي كان سي احيزون، وشكايه عطيتها لهذا الديوان ديال اللي كان مدير ديال ال communication سي الفارسي، دابا اللي ولا المدير الجهوي. Alors انا دابا كنعيط لهم تقريبا دابا un an ما كيبغي يجاوبني حتى شي واحد. كنعيط لهم في standard، ما نعيط قدامكم باش تشوفوا قدامكم، نعيط لهم في standard ما غادي يجاوبوش. ها غير كطلع لهم النمرة ديالي ما كيبغيوش يجاوبوا. هانت نديرو standard، نديرو هانت ونعيط قدامكم باش ال président يعرف هادشي اللي كاين. هانت انا غنعيط 05 37 71 26 26. ها هي سمعوا، ها انا نعيط لهم بجوج النماري، هانتم بلوكينهم، ها كيتبلوكاو. نبدا نصوني ما كيجاوبوش. علاش ما كيجاوبوش؟ لان دخلت في ال système النمرة ديالي. يعني شنو نقول لك، انا اللي ما بغيتش نفهم وجاتني bizarre وجاتني صعيبة كاع، ما تقبلتهاش. الناس يشدوا دابا boîte com، واش هما اللي كيتحكموا ولا هادو؟ بغينا نعرفوا. ولا كانوا هادوك ولا هادوك، حنا راه ولد الدار، فهمتيني؟ كان جا الاخ ديالي في الاول، كان جا السي عادل الميلودي bien sûr الاسطورة ديالنا، وجا سي رفيع، جا المذكوري، جاو هنا باش يهضروا، ماشي باش كيما داروا لهم العناوين. هو اللي بقى فيا الحال، وهذا باش انا دخلت على الخط. داروا لهم عناوين بان جا الناس جاو يسعوا. واش عادل الميلودي كيسعى؟ عادل الميلودي راه كيخسر عنده شي 1000 كلب، كيخسر عليه شي مليون في النهار غير الماكلة ديال سمي. واش نصيره كتسعى؟ واش هذا كيسعى؟ السيد برزقو تبارك الله بدارو حشومه. حنا شوف، حنا كان وديما نحارب الصحافة الصفراء. حنا كنحترمكم نتوما كصحافه، لان صحافة نزيهة وشرف لينا تكونوا معنا وانتم الموصل ديالنا. mais هاد الصحافة اللي كتكتب دير les titres على الفنان اللي ولاد البلاد، اللي هازين رايه البلاد، حشومه، هادشي ما خصوش يكون. وهذا السيد هذا النخنوخ هذا، انا كنقول لك النخنوخ اللي دار هذا، اللي عاطينو الدورين معاه ودير les titres، الخويا منهم الميلودي، وهذا حتى هو خويا هذاك، راه ما غنتفاكوش معاه. غادي تكون بيه، غادي ندير به شكاية الوكيل الملك. Déjà انا عارف غادي نمشي عنده حتى الاسفي وغادي ندير به شكاية الوكيل الملك، لان تحدى الحدود ديالو ودار عليا واحد ال titre حتى ملي شافني كنهضر قال لك انا كنتملق لعادل الميلودي، زعما عادل الميلودي كيدور معايا. انا شوف، انا فنان وهادو كاملين خوتي، نصير اختي، شاب موريس خويا، رافع خويا، عادل خويا، سيمو خويا، حنا كاملين خوت في الفن. يعني انا الا هضرت مع واحد الحرقة راه ماشي هضرت معاك باش يعطي كيرشيني ولا كيعطيني. حتى انا وليت دابا فاش هضرت عليهم حتى انا وليت مقصي. انت كما تشوف دابا راه حنا date بقات 18 يوم ولا 17 يوم، يمكن سالي 17 يوم الاتصالات المغرب باش تحبس. بحال هاد الوقيته انا راه عندي ثلاثة ديال les dates ديالي معروفين، la date ما عيط حتى واحد باش ما يجي يقول لك لا حقا راه ولا مور هاد l'interview تقولوا لي راه كنا غادي نعيطوا لك. راك ما عيطتوش، ما كنتش تعيطوا وانتم دايرين programme ديالكم. حنا ما شوف، حنا كنجدوا من هذا المنبر سيدنا نصره الله، هو السده العليا بالله في هذه البلاد. هذه البلاد خصها تزكاد.